السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوان، بغيت نبارطاجي معكم واحد المعلومة بالنسبة للناس اللي عندها شي واحد مريض بالسرطان. نسال الله تعالى العفو والعافية للجميع، الله يعافي الجميع. بالنسبة للناس اللي عندهم شي شخص مثلا مريض بالسرطان، راه كاين واحد دار بابانا في مراكش. بالنسبة للناس اللي كيمشيو يديروا ال dialyse في مراكش، كاين واحد الدار تما. بالنسبة اللي باغي ما كاينش مثلا فين ينزل، ما لقاش اوتيل ولا ما لقاش شي دار بكره، غادي يمشي لهاد الدار هادي ديال الدار بابانا وغادي يستقبلوه، بمعنى غادي يسكن تما مجانا باذن الله تعالى. هاد الناس هادو غادي نخلي لكم ال audio ديال السيد اللي بارطاجا معنا هادشي على في ال groupe. السلام عليكم المجموعة، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لهاد الدار، هاد الدار وهبها واحد السيد في سبيل الله بالنسبة للناس اللي مريضين مرض بالسرطان، عافانا الله واياكم جميعا. اللي تيجي لمراكش وما تيكونوش عنده les moyens باش يمشي لوطيل ولا تيحشم يمشي عند عائلة ولا هادي، المهم هاد الدار هادي راه فابور، دايرها لله في سبيل الله، ونتمناو باش تعمل فائده. اللي عنده شي groupe اخر يرميها فيه، اللي عنده الناس قراب ليه يرميها، باش كاع الناس مساكن اللي محتاجين لهاد المسالة هادي السكن تيجيو لمراكش وتيخصهم، مرحبا بهم، جزاكم الله خيرا. هادشي اللي كاين الاخوان في هذا الفيديو هذا. تحياتي الى فيديو اخر مع موضوع جديد، والسلام.